السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome my dears prep 2 in language schools math is fun with شيماء سعيد. أهلا بيكم طلاب الصف الثاني الإعدادي من المدارس الرسمية للغات. النهاردة الحلقة الأولى في منهج الجبر للترم الثاني إن شاء الله. وقبل ما نبدأ شرحنا النهاردة اوعوا تنسوا تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان توصلكوا الإشعارات بجميع دروس الترم الثاني أول بأول وكمان المراجعات. يا ريت واحنا بنفعل الجرس نختار الكل. ويلا بينا نشوف درسنا النهاردة بيتكلم عن ايه. Our lesson today is factorization. النهاردة هنتعلم ازاي نعمل factorization بكل بساطة وبكل سهولة، وهنتفق على قاعدة الإشارات اللي هتسهل عليا جدا إن أنا أعمل الفاكتورايزيشن بصورة صحيحة. وقبل حتى ما نتكلم في قاعدة الإشارات وإزاي بننفذ الفاكتورايزيشن هنعرف يعني إيه factorizing an integer. How can we write it as a product of two or more factors? How can we factorize an integer? How can we write it as a product of two or more factors? ويلا بينا نبدأ في درسنا على طول. Factorizing an integer means to write it as a product of two or more factors. We have learned before factorized by taking the highest common factor. Do you remember? How can we factorize using HCF, highest common factor? Now factorize using HCF. ازاي اقدر احلل المقدار اللي قدامي ده باستخدام التحليل باخراج العامل المشترك الاعلى؟ طبعا أنا في البداية بركز كويس جدا between two terms، الحدين اللي موجودين عندي. الحد الأول عندي عبارة عن A مضروبة في القوس اللي هو A minus B. الحد التاني عندي عبارة عن B مضروبة في القوس اللي هو P minus A. ملاحظين إيه؟ ملاحظين إن ال two parentheses دول زي بعض بالظبط ولكن different signs، مختلفين في الإشارة، لأن هنا عندي ال A positive لكن الناحية التانية ال A negative. So what shall I do؟ كل اللي أنا هعمله إن أنا هخلي ال parentheses اللي هنا زي ده بالظبط، بس كل اللي هعمله إن أنا هطلع النيجاتيف ساين دي بره. بالتالي أنا غيرت إشارة القوس، يعني النيجاتيف ساين هتتضرب هنا في النيجاتيف ساين هتتحول لبوزيتيف، وبالتالي هيبقى القوس ده زي القوس ده بالظبط. انا عندي ال A هنا نيجاتيف، فانا عايزه ابدل ال A وال B مكان بعض، فبالتالي لازم اغير الاشاره اللي هنا. النيجاتيف دي هتتحول لبوزيتيف والقوس التاني هيبقى شبه القوس الاولاني بالظبط. ملاحظين هنا A minus B وهنا A minus B. كده اقدر اخد A minus B كcommon factor، يفضل عندي هنا A ويفضل عندي هنا positive B، يعني الناتج النهائي هيكون A plus B times A minus B. Now factorize quadratic trinomials in form x bar 2 plus bx plus c. هنتعلم ازاي نعمل factorize لتراينوميال بالشكل اللي هو على صورة x bar 2 plus bx plus c. يعني عندي ال coefficient لل x bar 2 equals 1. How can we factorize x bar 2 minus 5x plus 6؟ ازاي نقدر نحلل بسهولة جدا المقدار ده؟ ركزوا كويس جدا معايا في الكلام اللي هقوله دلوقتي الخاص بقاعدة الإشارات. أول حاجة أنا بفتح قوسين عندي I have two brackets. After that if the last term is positive but the two signs like the sign of the middle term. لو الحد الأخير موجب بنحط الإشارتين شبه إشارة الحد الأوسط بالظبط. أنا الحد الأخير عندي positive or negative؟ positive. So put the two signs like the middle sign إشارة الحد الأوسط. The sign of the middle term like the sign of the middle term، يعني شبه إشارة الحد الأوسط. الحد الأوسط عندي الإشارة بتاعته negative، so put two negative signs. After that x bar 2 we can factorize it as x times x.
ال6 عندي ممكن اقول ان ال6 دي 1 تايمز 6 وممكن اقول عليها 6 تايمز 1 وممكن اقول عليها 2 تايمز 3 وممكن اقول عليها 3 تايمز 2. يا ترى هنختار ايه منهم؟ اللي هيحدد ليا انا هختار ايه هو الميدل تيرم برضو الحد الاوسط هو اللي بيحدد انا بختار مين في كل الاختيارات اللي انا قلتها دي، لان الفاكتورز للنمبر 6 عبارة عن 1 و6 و2 و3. انا احطهم فين واختار مين؟ هنجرب اول حاجة عندي ال1 وال6. لو انا اخترت 1 تايمز 6 هيطلع الناتج اللي في النص نيجاتيف 7. انا عايزاه نيجاتيف 5، يبقى هنختار ال2 وال3. مش هتفرق هحط ال2 هنا ولا هحط ال2 هنا لان الاتنين زي بعض بالظبط نيجاتيف، فمفيش فرق. لكن لو انا حاولت احسب دلوقتي الميدل تيرم اللي هو الحد الاوسط، طبعا هنا عندنا نيجاتيف 2x وهنا عندنا نيجاتيف 3x. نيجاتيف 2x بلس نيجاتيف 3x equals نيجاتيف 5x. يبقى انا كده عملت الفاكتورايزيشن بصورة صحيحة. Another question. تعمدت ان المثال التاني يكون نفس المقدار ولكن الاشارة الاخيرة اشارة نيجاتيف. انا خلاص لسه متفقة معاكم فوق ان لو لقيت الاشارة بتاعت الحد الاخير بوزيتيف هنعمل الاشارتين شبه الحد الاوسط. لو الاوسط نيجاتيف يبقى الاتنين نيجاتيف، لو الاوسط بوزيتيف يبقى الاتنين بوزيتيف. لكن هنا اشارة الحد الاخير نيجاتيف، على طول في الحالة دي نحط واحدة بوزيتيف وواحدة نيجاتيف. طب ازاي احنا بنعمل فاكتورايز للاكس بار 2؟ الاكس بار 2 عبارة عن اكس تايمز اكس، وانا لسه قايله لكم ان لو اشاره الحد الاخير نيجاتيف بنحط واحده نيجاتيف وواحده بوزيتيف. طب انا عندي برضو الاختيارات 1 تايمز 6 و2 تايمز 3، اختار مين؟ اللي هيحدد معايا هنا هو الحد الاوسط. الحد الاوسط عباره عن نيجاتيف 5x، وطبعا انا بدور على عددين حاصل ضربهم 6 والفرق بينهم 5. هما مين؟ 6 و1. 6 وال1 6 تايمز 1 لما اضرب 6 في 1 يديني 6 والفرق ما بينهم 5. طيب ليه حطينا ال6 عند النيجاتيف وال1 عند البوزيتيف؟ لان اشارة الميدل تيرم اللي هو الحد الاوسط نيجاتيف، فدايما بنحط العدد الكبير فاكتورايزيشن اشارته شبه اشارة الميدل تيرم الحد الاوسط. انا هنا عندي النيجاتيف 6x بوزيتيف x نيجاتيف 6x بوزيتيف x equals negative 5x. Factorize each expression of the following. Our first expression x bar 2 plus 11x plus 10. ايه اللي بيحصل هنا؟ انا عندي الحد الاخير بوزيتيف والحد الاوسط بوزيتيف، يبقى في الحالتين هيكونوا بوزيتيف، لان لو الحد الاخير بوزيتيف احنا بنحط الاشارتين like the middle terms شبه اشارة الحد الاوسط. الاكس بار 2 ممكن اعمل لها فاكتورايز لاكس تايمز اكس وهيفضل عندنا ال 10. يا اما نقول 1 تايمز 10 يا اما نقول 2 تايمز 5. طب يا ترى مين اللي هيحدد لي؟ برافو عليكم، الميدل تيرم الحد الاوسط. الحد الاوسط عندي 11 مش محتاجه، هي تبقى واضحه جدا، يبقى 1 تايمز 10 لان مجموع ال1 وال10 يديني 11. Our second expression x bar 2 minus 7x plus 10. ازاي نعمل لها فاكتورايزيشن؟ انا عندي الحد الاخير بوزيتيف واحنا اتفقنا لو الحد الاخير بوزيتيف يبقى الاشارتين عندي like the middle term شبه الحد الاوسط، يعني الاشارتين عندي هيكونوا نيجاتيف. طب انا كده عرفت احدد الاشارات بتاعه الاقواس، الاتنين هيكونوا نيجاتيف. ممكن نعمل فاكتورايز للاكس باور 2 لاكس تايمز اكس. هيفضل عندي ال 10، اختار 1 تايمز 10 ولا اختار 2 تايمز 5؟ اللي بيحدد لي برضو الميدل تيرم. انا بدور على عددين their product equals 10 and their sum equals 7. عددين حاصل ضربهم ب 10 ومجموعهم ب 7. مين هما العددين دول؟ العددين هما 2 و 5. طب الاشارتين هيكونوا ايه؟ نيجاتيف. ليه؟ لان الحد الاخير بوزيتيف، الاشارتين بيكونوا شبه اشارة الحد الاوسط اللي هي نيجاتيف، يبقى الاشارتين هيكونوا نيجاتيف.
ونعمل factorize لل 10 2 times 5 وبكده هيبقى عندي 2 وبكده هيبقى عندنا negative 2x negative 5x equals negative 7x. Our third expression x power 2 minus 3x minus 10. اوكي اتفقنا خلاص. لو انا شفت اشارة الحد الاخير نيجاتيف يبقى الاشارتين واحدة بوزيتيف واحدة نيجاتيف على طول. والاكس بار 2 دي سهلة، هحللها الاكس في اكس ونحط اشارة بوزيتيف واشارة نيجاتيف. يفضل عندي احدد انا هستخدم 2 times 5 ولا هستخدم 1 times 10. طبعا هنا هنستخدم 2 times 5 لاني بدور على عددين their product equals 10 and the difference between them equals 3. بدور على عددين حاصل ضربهم ب 10 والفرق ما بينهم 3 هما ال 2 وال 5. طب ليه حطينا ال 2 عند البوزيتيف وحطينا ال 5 عند النيجاتيف؟ لان اشارة الميدل تيرم نيجاتيف والعدد الكبير لازم ياخد اشارة الحد الاوسط، فبالتالي ال 5 هي اللي خدت النيجاتيف عشان الحد الاوسط هو نيجاتيف. x bar 2 plus 4x minus 12. We can say that the last term its sign is negative, so both one is positive and the other is negative. هنحط الاشارتين واحدة positive وواحدة negative. Factorize x bar 2 x times x. هنا بقى لاقتراح الأرقام. أنا عندي 12 1 times 12 2 times 6 3 times 4. هختار مين؟ هختار اللي يوصلني للميدل تيرم. يا ترى two numbers their product equal 12 and the difference between them equals 4. مين العددين اللي حصل ضربهم 12 والفرق ما بينهم 4؟ ال 6 وال 2. 6 times 2 equals 12 والفرق ما بينهم يديني 4 because now we have 6x minus 2x which is 4x. What about y power 2 minus 50y minus 51? We can say that we have one positive and the other sign is negative. ليه خليناهم واحدة بوزيتيف وواحدة نيجاتيف؟ عشان الحد الأخير عندي نيجاتيف. How can we factorize y power 2? y power 2 equals y times y. طيب ال 51 هنعمل ايه؟ هنختار 51 times 1 لأن ال 51 وال 1 الفرق ما بينهم 50. طب أحط ال 51 عند البوزيتيف ولا النيجاتيف؟ برافو عليكم، عند النيجاتيف لأن ال 50 بالنيجاتيف فاحنا بنحط العدد الكبير شبه إشارة الحد الأوسط. x bar 2 minus x minus 12. We can say x bar 2 equals x times x. The last sign is negative sign so both one positive and the other is negative. الحد الأخير إشارته سالبة فهنحط واحدة نيجاتيف وواحدة بوزيتيف. طيب أنا عندي ال 4 وال 3 لو ضربتهم في بعض يدوني 12 وفي نفس الوقت الفرق ما بينهم 1 فبالتالي أنا هختار ال 4 وال 3 بس لسه مركزتش أحط ال 4 عند النيجاتيف ولا البوزيتيف. أنا عندي ال 4 وال 3 مين أكبر فيهم ال 4 ولا 3؟ طبعا ال 4 هي اللي أكبر فبالتالي ال 4 دي هتروح عند النيجاتيف ساين اللي شبه إشارة الحد الأوسط وال 3 هتروح عند البوزيتيف. Now factorize each expression of the following. Now factorize each expression of the following. 5x bar 2 minus 10x minus 50. Firstly, we will take 5 as the highest common factor. أول حاجة هنعملها هناخد ال 5 دي عامل مشترك أعلى وبالتالي هيفضل عندي 5 times x bar 2 minus 2x minus 3. After that, we will write 5 then factorize x bar 2 minus 2x minus 3. We can factorize x bar 2 as x times x. We can factorize 3 as 1 times 3. What about signs? We have two different signs. One is negative, the other is positive. لما يكون الحد الأخير عندي negative
احنا بيكون عندي الاشارتين واحدة بوزيتيف وواحدة نيجاتيف. طيب ليه حطينا ال 3 عند النيجاتيف وحطينا ال 1 عند البوزيتيف؟ ال 3 عند النيجاتيف لان الساين للميدل تيرم نيجاتيف. What about p power 2 plus 3bc negative 10c power 2؟ ها طبعا عندي 2 brackets، هيكون عندي p power 2 equals b times b. الحد الأخير عندي نيجاتيف، بالتالي هيكون عندي واحدة نيجاتيف واحدة بوزيتيف. ال 10 هنعمل لها factorize لل 2c times ال 5c. ايه اللي خلاني اختار ان ال 2c نيجاتيف وال 5c بوزيتيف؟ لان الحد الميدل الاوسط عندي هنا بوزيتيف، بالتالي الكبير بياخد اشارة الحد الاوسط. Now factorize the following. Factorizing quadratic trinomials in form of x power 2 plus bx plus c when a doesn't equal positive or negative 1. احنا دلوقتي كمان هنتعلم ازاي نعمل فاكتورايز بسهولة جدا لأي مقدار ثلاثي ويكون المعامل اللي موجود عندنا ما بيساويش ال1. تعالوا نشوف أول example عندنا 6m باور 2 minus 7nm plus 2n باور 2. محدش يقول لي هنا هناخد ال6 كهايست كومن فاكتور لأن ال 2 terms التانيين not divisible by 6 ما بيقبلوش على ال6، بالتالي ما اقدرش اخد ال6 كهايست كومن فاكتور. طب في الحالة دي بنعمل ايه؟ في الحالة دي بنلعب لعبة سهلة جدا وبنفضل نعمل عملية التخمين لحد ما نوصل للحد الاوسط اللي موجود عندنا في المسألة. اول حاجة انا عندي ال6m باور 2 دي ليها اقتراحات كتير في الفاكتورايزيشن. ممكن نقول 1m times 6m، ممكن نخلي ال 6m فوق وال 1m تحت، ممكن نقول 2m times 3m أو 3m times 2m. يعني كذا اقتراح يخليني أوصل لل 6m باور 2. أنا هبدأ بأول اقتراح اللي هو 3m و 2m. نيجي للحد الأخير عندنا اللي هو 2n باور 2، برضو بفكر فيه بنفس الطريقة. ال 2n باور 2 بيتعمل له فاكتورايزيشن ازاي؟ بنقول 2n times n، 2n times n. طيب قاعدة الإشارات عندي بتقول لي إيه؟ بتقول لي لو كان الحد الأخير عندك موجب يبقى الإشارتين شبه الحد الأوسط. أنا الحد الأخير عندي موجب يبقى الإشارتين هيكونوا نيجاتيف زي الحد الأوسط. الإشارتين هيكونوا نيجاتيف زي الحد الأوسط، فإحنا هنحط النيجاتيف هنا والنيجاتيف هنا ونبدأ نختبر ونشوف الحل بتاعنا كان صح ولا غلط. طبعا بنعمل قوس هنا كده فوق وبنعمل قوس كده من اسفل ونبدأ نحدد. القوس الاولاني كان عبارة عن 3m minus 2m والقوس التاني كان عبارة عن 3m minus n. تعالوا نشوف الاجابة بتاعتنا دي دقيقة ولا لا، ان احنا نختبر الميدل تيرم اللي هو الحد الاوسط. لو انا جيت احسب الميدل تيرم هضرب الاول نيجاتيف 2n في بوزيتيف 2m which is negative 4nm. لو ضربت negative 2n في positive 2m الناتج هيكون negative 4nm. طب لو ضربت 3m في negative n الناتج هيكون negative 3nm. طبعا هما الاتنين على بعض يدوني negative 7nm، وطالما وصلت للميدل تيرم للحد الأوسط بإشارة مظبوطة زي ما هو يبقى أنا إجابتي صحيحة 100%. Now it's time to exercise. ده وقت ان احنا نتدرب. بيقول لي complete the missing terms to get true factorization. هو بيدربني ان انا ابدأ اكمل في الاول وبعد كده بيديني بقى ال expressions ويطلب مني ان انا اعمل لها factorization على طول. اول حاجة عندي 3x bar 2 plus 7x minus 6 equals 3x times x 2 times 3. طب ليه اخترناها كده؟ لأن أنا لو حسبت الميدل تيرم هنا هلاقيه 2x والناحية التانية هنا عندي 9x. طبعا ال 2x بإشارة نيجاتيف وال 9x بإشارة بوزيتيف، وال 9x minus ال 2x equals 7x اللي هي الحد اللي موجودة عندي في الميدل تيرم، يبقى الإجابة دي صحيحة. طب لو أنا عندي 5x بار 2 minus 2x minus 7، طبعا هنحلل 5x بار 2 ل 5x في x
وال7 دي هتبقى عبارة عن 7 times 1. يعني الناتج عندي هيكون 5x minus 7x which is negative 2x، وبالتالي النيجاتيف 2x اهي موجودة في الميدل تيرم، يبقى الإجابة دي مظبوطة. What about 6x power 2 minus 11x minus 10؟ 6x power 2 equals 2x times 3x. Well done. 10 equals 5 times 2. What about 3x power 2 plus 10x plus 8؟ 3x power 2 equals 3x times x. 8 equals 4 times 2. The area of a rectangle is 2x power 2 plus 19x plus 35 centimeter power 2. Find the dimensions of the rectangle in the term of x. Then find the perimeter of the rectangle when x equals 3. Okay. طبعا كلنا عارفين ان area of rectangle equals length times width. فبالتالي كل اللي انا هعمله هنا علشان اجيب اللينث والويدث هعمل factorization. طب ازاي نعمل factorization لل 2x power 2 plus 19x plus 35؟ انا هفتح القوسين بتوعي وهنعمل factorizing لل 2x power 2 as 2x times x، وهنعمل factorizing لل 35 اللي هي 5 times 7. وطبعا عندي اخر حد اشارته بوزيتيف، يبقى الاشارتين هيكونوا شبه اشاره الحد الميدل الاوسط اللي هي بوزيتيف، فهحط الاشارتين بوزيتيف. ال 35 زي ما قلت لكم عباره عن 5 في 7. لو انا عايزه اتاكد هجيب الميدل تيرم اللي هو 5x plus 14x which is 19x. طيب انا كده قدرت احسب اللينس والويدث. اللينس عندي ب 2x بلس 5 والويدث ب x بلس 7. هو طلب مني طلب تاني وبيقول لي find the perimeter of rectangle when x equals 3. كده انا هحسب اللينس، هشيل الاكس واحط 3. 2 times 3 ب 6. 6 بلس 5 equals 11. يبقى اللينس ب 11. طب الويدث هنحسبه ازاي؟ الويدث عندي عبارة عن x بلس 7 يعني 3 بلس 7 يعني 10 سنتيمتر. كده انا طلعت اللينس ب 11 سنتيمتر والويدث ب 10 سنتيمتر. اعتقد بقى الامر سهل جدا ان انا اجيب البريمتر للريكتانجل، لان البريمتر equal length plus width all times 2. فانا هجمع اللينس على الويدث اللي هو 21 واضربها في 2، يبقى الناتج هيطلع 42 سنتيمتر. وبكده شرحنا النهارده انتهى. اتمنى تكون الحلقه عجبتكم ومستنياكم في الفيديو الجاي. واللي لسه ما اشتركش في القناه ينزل يشترك دلوقتي حالا ويضغط على الجرس جنب الاشتراك ويختاروا الكل علشان توصلوا اشعارات بجميع الدروس اول باول. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.